الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم أحسن. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. مرحبا. क्या कहने का أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم जी माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मरहबा। कारी साहब ने बुखार चढ़े हैं, इस तो गला कुछ नहीं अच्छी बात। माशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
माशाअल्लाह। فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا कुरान فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها بسم الله والشمس والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها قد أفلح من زكاها وقد خاب من
فقال له رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها الله أكبر بسم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم सुभान अल्लाह एक बार आप छो मैं मुड़ थोड़ा बिल्कुल नहीं है जुल्म जितना भी करता सही सदाकत